سلموني على اللي سم حالي وفراقه، حسبي الله على اللي حال بيني وبينه، حسبي الله على اللي حال بيني وبينه. سلموني على اللي سم حالي وفراقه، حسبي الله على اللي حال بيني وبينه، حسبي الله حال بيني. سائلك بالله ما تردني. استغفر الله. انا طالب طلبه. تبغاها. طلبه. دقيقة دقيقة، هذا قهوة دقيقة. ما تضيق علي. صل على النبي امسك. انا طالبك ما تضيق علي. روح اطلب بس دقيقة. طيب ما ابوها. زين دقها انا قليلة شريتها. خلاص دقها تكفى يا حسين. يا ولد انا اعرفها، ما انا احب هالقهوة السوداء. دقها طيب دقها. انت بتموت. هو سم. دقها عشان خويك اللي جابها لك ما ردت لك، احذفها. دقها. الله يلعنك. ما يسوي. أنا يا ولد رجال يقناني المعروف، راعى الأوله يا سلام من يدي ولساني، ولو يخطيوك كل أذن تسمع وعين تشوف، هو الطيب الأول وأنا الطيب الثاني. يا سلام يا سلام يا أبو ناصر. هذه هدية البقرة. افتح القرع. ما شاء الله افتح. باقي حروين. ساعة. ما شاء الله يا حسين، ما شاء الله يا حسين، تبارك الله. جزاك الله خير. وش الصفاوة؟ وش التسريحة؟ هذا نور الإيمان. تسريحة كأنك موظف خطوط هندية.